السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الشباب. غادي نبداو إن شاء الله la deuxième partie من les fonctions. Il y a donc la partie la parité d'une fonction. هاد la partie هادي plus important بالنسبة l'étude d'une fonction. La parité d'une fonction, on a deux types de fonctions. On a une fonction paire, on a une fonction impaire. D'accord. On a deux types de fonctions. Fonction paire, c'est-à-dire, la fonction paire est زوجية و impaire يعني فردية. يعني يا شباب اش غنشوفو؟ غندرسو زوجية، يعني لا باريتي هي الزوجية ديال الدالة. لا باريتي هي زوجية الدالة. إذا أول حاجة on va commencer par la fonction paire. هاد لابارتي مهمة بزاف الإخوان. راه بالنسبة ليتيود ديال فونكسيون تنبداو أول حاجة بالدومين دو ديفينيسيون، راه ديجا شفتو الفيديو. وكنتبعو بلا باريتي. لاحظوا معايا. غنعمم سوا لتكن f de x fonction définie sur d de f. بما أن مجموعة التعريف ديالها هي واحد d de f. On dit que f de x est une fonction. On dit que f de x est une fonction paire. أنا نديرها بالأحمر. paire si لاحظوا معايا. si إلا كانوا عندنا هاد لي كونديسيون سويفون، إلا تحققوا عندنا هاد لي كونديسيون. شنو هما لي كونديسيون الشباب؟ أول حاجة بروميير كونديسيون هو أنه لاحظ معايا. هاد لا كونديسيون هو شنو؟ ديال لا سيميتري. يعني ديال التماثل. بمعنى شنو هو؟ باغ اكزومبل تنقول ملي كنبغي نكتب هاد لا كونديسيون كنقول سوا x appartient à d de f. هنايا مجموعة التعريف ديالها هي d de f. et moins x appartient à d de f. اش كتعني؟ يعني الا كان عندنا جوج باغ اكزومبل appartient d de f، المقابل ديالو يعني المماثل ديالو المقابل عفوا خصو يكون كينتمي ل d de f. يعني الا كان عندنا 3 خصو يكون ناقص 3، كان جذر جوج خصو يكون ناقص جذر جوج. ولا دوزيام كونديسيون لي بلوز امبورطون هو ان خصني نمشي نحسب ليماج ديال موان اكس وخصني نلقاها هي اف دو اكس. لاحظ معايا الاخوان. هاد الشرط هذا هاد الشرط هو اللي مهم بزاف، وهذا اغلبيه تيكون محقق. واضح؟ اذا لاحظوا معايا. هنايا في هاد الحاله كنقول اف دو اكس اي بير. داكوغ مفهوم؟ دابا غنمشيو نعطيو اكزومبل باش نفهمو هكذا مزيان. اكزومبل. par exemple on va prendre une fonction simple, f de x, par exemple égale à 2x carré plus 1. هادي فونكسيون. داكوغ. شنو هو السميه ديال لا فونكسيون؟ هادي بولينوم. صافي. اول حاجه خصني قبل ما ندرس لا باريتي خصني ضروري ولا بد نحدد دي دو اف. فهم؟ اذا هنايا انا راه بلس 1. انا دي دو اف شنو هي ديال هادي؟ هي ار ديريكتومون ار. علاش الاخوان ار؟ لانها بولينوم. قلنا ان لي فونكسيون بولينوم ديفيني سور ار. وقلنا ار هو شنو هو الشباب؟ هو مول لانفيني بلس لانفيني. مزيان. دابا غنمشيو بروميير كونديسيون لا سيميتري، سيتادير لاحظ معايا شنو هي مول لانفيني بلس لانفيني؟ ها هي مول لانفيني بلس لانفيني. هنا زيرو. هنايا كاين موان زان، هنا كاين ان. كاين هنا موان دو، كاين هنايا دو. راه شنو هادي؟ راه سيميتري. دي دو اف راه سيميتريك. لاحظ معايا.
دونك اول حاجه غنقولوا سوا دونك نكتبوا هكذا دونك لا سيميتري دونك الكونديسيون ديال لا سيميتريك تنكتبوا لها الشكل تنقول سوا اكس ابارتيان ا ار يعني ار علاش درت ار الشباب لان دي دو اف راه هي ار سوا كندير دي دو اف لا ار اي موان اكس ابارتيان ا ار هادي اكس دونك خصني لا دوزيام كونديسيون دونك لا دوزيام كونديسيون دونك هو لاحظ معايا اخوان دونك انا نرجعوا لهنا دونك لا دوزيام كونديسيون شنو هو خصني نحسب اف ديال اش ديال ناقص اكس دونك اون كالكيلون اف دو موان اكس يعني نحسبوا ليماج ديال موان اكس عفوا نهبط هنا باش تبان لكم اذا اف دو موان اكس دونك اون فا نمشيو لا فونكسيون ديالنا دونك الفونكسيون اللي عندنا هي هادي الشباب هاي الفونكسيون 2 اكس كاري بلس 1 بمعنى في ماشي اكس نعوضو بموان اكس داكوغ دونك انا تكون عندنا موان اكس دونك انا نرجع دونك 2 فوا موان اكس او كاري باش عوضت اكس موان اكس دونك عندنا بلس 1 دونك اف دو موان اكس دونك هي 2 اكس كاري بلس 1 علاش الشباب لان هنايا راه كان عندنا الاس لا بويسونس بير دونك راه كيطيرنا الاشاره سالبه ودونك راه اف دو موان اكس واش هادي ماشي هي اف دو اكس شنو هي اف دو اكس هي 2 اكس كاري بلس 1 دونك راه ايكال اف دو اكس الوغ f de x est une fonction donc est une fonction paire d'accord est une fonction paire لاحظوا معايا donc remarque وهاد لا remarque هي اللي كنحتاجوها هادي بحال كنقولوا دونك نوطي بيان الله يرضي عليك لانها اللي كنحتاجوها بزاف دونك شوف معايا دونك سي la fonction est paire, c'est-à-dire symétrique par rapport à لاحظ معايا إلا كانت عندنا لا فونكسيون ديالنا paire c'est-à-dire أنها donc c'est-à-dire symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. هذا des ordonnées يعني الأراتيف أراتيف إذا لاحظ معايا أنا نفهم شوية عندنا غنفهمو هادشي هذا دونك إلا كانت عندنا الدالة بير دونك مالها راه سيميتريك par rapport à l'axe des ordonnées متفقين بمعنى غنعطيكم مثال دابا نفترضوا الشباب عندنا واحد لا فونكسيون بمعنى نفترضوا دونك نديروا لا ريبريزونطاسيون باش تبان لينا دونك هنايا باغ اكزومبل هذا هو لاكس دي زيغريك دونك دي زوردوني وهذا لاكس دابسيس دي زيكس دونك هنا عندنا او مثلا دونك دونك حنا قلنا دونك هنا باغ اكزومبل عندنا موان لانفيني حتى بليس لانفيني دونك هنا تيكون عندنا موان لانفيني وهنا بليس لانفيني دونك الا خدينا مثلا من 0 بليس لانفيني رسمناها دايره على هذا الشكل لا فونكسيون ديالنا دايره على هذا الشكل اذا تبع معايا اذا هنايا شنو قلنا الا كانت عندنا الفونكسيون بير دونك راه كتكون سيميتريك بارابور لاكس دي زوردوني بمعنى مثلا بغينا هاد النقطه بغينا ليماج ديالها غنحسب نفس المسافه من هنا حتى لهنا دونك هذه هي النقطه الاولى دونك الثانيه دونك ها هي كذلك هنا دونك كذلك هذه دونك هنا لاحظتوا اذا شاك بوين تيكون لا سيميتري ديالها بارابور لاكس دي زوردوني دونك انا الا بغينا نرسمو لا بارتي لا دوزيام بارتي ديال هاد لا فونكسيون على هاد الشكل واضح اذا كنقولوا بان هذه راه سيت اون فونكسيون كي دايره بير علاش لانها شنو راه سيميتريك بارابور على لاكس دي زوردوني واضح دونك هذا اكزومبل من عندي يعني ماشي التمثيل المبياني ماشي ديال هاد لا فونكسيون اللي درت دابا ماشي ديال هذه داكوغ دونك هذا واحد دونك اكزومبل باش تفهموا شنو هي هاد لا غومارك اللي درت هنا واضح الاخوان دونك نتمنى انه يكون واضح يلا دونك نمشيو دابا غنحيد هذه باش نكملوا دابا غنشوفوا لو فونكسيون امبير يلا لاحظوا معنا بالنسبه للفونكسيون امبير دوزيامون
fonction impaire. Donc fonction impaire يعني دالة فردية يعني يعني fonction يعني فردية. Donc لاحظ معايا. Donc pour montrer que la fonction est une fonction impaire, donc la relation suivante ou bien la règle suivante. Donc là en général soit donc donc soit f de x est une fonction quelconque, est une fonction définie sur d de f. يعني مجموعة التعريف ديالها هي دي دو اف. واضح. إذا أنايا تنقول on dit que f de x est une fonction impaire. واضح. سي إذا تحققنا الشرط التالي. دونك كذلك دائما قلنا الشرط الاولاني اللي غنديرو. لاحظ معايا بالنسبه لهذا الشرط هذا. دونك بالنسبه لهذا الشرط هذا الاولاني فهو شرط مشترك بين الفونكسيون بير و امبير. داكوغ. دونك الا كانت عندنا سيميتريك سي اكس appartient à d de f et moins x appartient à d de f. يعني الا كان عندنا مثلا جوج ناقص جوج خصو يكون كينتمي ل دي دو اف. دونك هذه هي كتعني سيميتريك. يعني هذا هو البروميير كونديسيون. لا دوزيام كونديسيون شنو هو الشباب؟ دونك خصها تكون عندنا اف دو موان اكس. دونك ليماج دونك خصها تساوي لنا موان اف دو اكس. داكوغ. يعني ان ليماج ديال موان اكس كتعطينا هي موان اف دو اكس. اكزومبل غنفهمو ان شاء الله. يلا دونك اكزومبل. يلا تبع معايا. دونك هنايا غناخدو باغ اكزومبل اف دو اكس égale à 2x carré plus 1 sur x à la puissance 3. Donc هذه une fonction كي دايره شباب fonction rationnelle. علاش؟ لان فيها الكسر. دونك اول حاجه on va commencer par détermination de d de f. دونك هنا d de f تنقول quel que soit x appartient à r mais tel que شنو هو الكونديسيون مناش كنخافو خصها يكون شنو يخالف سي صفر. دونك x à la puissance 3 différent de 0. داكوغ. دونك انا اش غنمشيو نديرو قلنا ابخي كنمشي نحل ليكواسيون ديالنا x à la puissance 3 différent de 0 égal à 0 عفوا. صافي. اذا هذه دونك بين x غيعطينا هو 0. هانتوما الشباب باش تفهموها الله يرضي عليكم. شوف شنو هي x. هانت ندير هنايا x à la puissance 3 هي x au carré fois x égal à 0. Donc عندنا برودوي دونك soit x au carré égal à 0 ou x égal à 0. دونك انا دخل الجذر يولي x égal à 0 وهنا x égal à 0 بمعنى ان enfin x égal à 0. صافي. حيت انا ما يمكنلكش تدخل الجذر. كاين واحد الجذر من الرتبه الثالثه. دونك هنايا ما يمكن لينا ما قريتوش نتوما هذا العام تقراوها ان شاء الله في الباك ان شاء الله. اذا لاحظوا معايا دونك هنايا سامبل. دونك الا كانت عندنا اون جينيرال لاحظ معايا x à la puissance n égale à 0 c'est-à-dire x égale à 0 tout simplement. صافي. دونك هنا اون جينيرال. يلا اذا دي دو اف دونك هنايا شنو قلنا؟ دونك دي دو اف شنو غيكون؟ هو ار كامله صوف هذا العدد اللي خرجنا هنايا صفر ما عدا دونك صوف 0. اذا اش كتعني هذه الكتابه؟ بمعنى انه نقدروا نحسبوا كاع لي زيماج. هنا مو لانفيني بلس لانفيني وهنا شنو كاين 0. بمعنى ان انت لاحظتي الا عوضتينا بزيرو غيخرج لك في المقام 0. دونك ان العدد 0 با ديماج با هاد لا فونكسيون. دونك هنا بمعنى نديرو ليه خط احمر. ما نقدروش نحسبوا ليماج ديالو. مي تو لي نومبر كي ابارتيان ار سوف 0 راه عندهم ليماج. دونك هاهم. يعني شنو تكون دي دو اف الشباب؟ دي دو اف هي موان لانفيني 0 اونيون 0 بلس لانفيني. وعلاش خرج 0 تو سامبلومون حيت قلت لكم فيما تكون عندك ديفيرون خرج داك العدد اللي لقيتي. واضح. اذا مزيان. اذا كنجي دابا البروميير كونديسيون. شنو هو البروميير كونديسيون الشباب؟ اذا البروميير كونديسيون دونك سوا
x appartient d de f لا داعي نكتب d de f كامله ندير d de f كما دونك راه ديجا حنا حددناها a moins x appartient d de f. شي واحد يقول لي كيفاش عرفتي هذا الشرط محقق؟ اجا لاحظ معايا دابا قلنا ها هو d de f هو موان لانفيني 0 من 0 بلس لانفيني يعني ها هي موان لانفيني 0. واش هنا لا كاين ناقص واحد هنا واش ما كاينش واحد؟ هنا لا كاين ناقص جوج واش ما كاينش هنا ناقص جوج؟ واضح دونك توجور دونك فيغيفي هاد لا كونديسيون. دونك بالنسبه لا دوزيام كونديسيون اون كالكيلو ليماج دو موان اكس. اذا غنمشيو لا فونكسيون اللي عندنا دونك كيما شتي اكس نعوضو بموان اكس دونك غتولي هي 2 ها هي 2 فوا موان اكس او كاري plus 1 sur moins x à la puissance 3. D'accord? Donc on a f de moins x. Donc on a qui dit la puissance. Donc la puissance donc perd. Donc étaler l'ishara saliba. Donc je vais 2x carré plus 1. On a la puissance 1 perd qui خرج l'ishara. Donc je vais moins x à la puissance 3. لاحظ معايا الموان اللي درت هنايا. Je vais x à la puissance 3. 2x carré plus 1. Donc f de moins x. هادي شكون هي الشباب؟ لاحظ معايا انا اطر عليها دونك بالخضر. دونك هادي شكون هي؟ واش ماشي هي اف دو اكس؟ راه هي اف دو اكس. دونك اف موان دو اكس دونك كتساوي لنا اف موان حيت كاين هنا واحد موان اف دو اكس. دونك قلنا الا كانت اف دو موان اكس كتساوي لنا موان اف دو اكس دونك شنو نقولوا على فونكسيون؟ دونك اف دو اكس اي امبير دالة فردية. وشنو كيهمنا حنا من الدالة الفردية؟ لاحظ معايا هادشي اللي غنحتاجوه في لا فان ديال الكور ديالنا اللي هي لا ريبريزونطاسيون. راح معايا غنقراو الدومين ديفينيسيون لا باريتي لا فارياسيون ليغاليتي ديال دو فونكسيون اكسيتيرا. نشوفو هادشي ان شاء الله كامل مي لا فان ديال الكور خصنا نعرفو كيفاش نديرو لا ريبريزونطاسيون. باش ندير لا ريبريزونطاسيون خصني ضروري ندير هاد ليتود كامل. داكوغ دونك هنايا غومارك دونك دائما نوتي بيان. دونك هنايا يعني راه هادي بلوز امبورطون. لاحظ معايا دونك هنا شنو نديرو الاخوان؟ لاحظ معايا دونك سي f de x quel que soit f de x est une fonction انا ندير بالحمر est une fonction impaire. إلا كانت عندنا fonction impaire c'est-à-dire symétrique par rapport à l'axe ou bien par rapport à l'origine. l'origine يعني او واضح. إذا قلنا غنعاودو دونك سي اف دو اكس est une fonction impaire c'est-à-dire symétrique par rapport à l'origine يعني l'origine ديال هذاك الغوبير اللي هو او اكس او ايكغيك. هاد باش تفهم نعطيك مثال. ناخدو مثلا واحد لا فونكسيون كالكون دونك هنا عندنا ايكغيك وهنا عندنا اكس. دونك هنا عندنا لوريجين هو هذا لوريجين. دونك الا خديتي الشباب خديتي واحد لا فونكسيون باغ اكزومبل انا شوف نرسمها كيما بغيت مثلا رسمتها هي هادي هاي دايره بحال هكا واضح. اذا لاحظ معايا الا بغينا نعرفو دونك حنا يلاه رسمنا هي الجزء ديالها دونك هنايا اش كتمكنني دونك الا كانت هادي فونكسيون امبير كتكون سيميتريك بارابور لاكس عفوا لوريجين يعني بالنسبه للاصل. دونك ها هو دونك المركز. دونك لاحظ معايا بما الا خديتي هنا واحد النقطه دونك كتكون سيميتريك هي بارابور على لوريجين. بما ان المسافه تكون هنا هي تكون هنا كذلك خديتي واحد دونك كتكون ها هي دونك هي هذه. خديتي مثلا واحد البوان ها هي فهمتوا. دونك خديتي هاد البوان ها هي دونك التماثل ديالها متفقين. في الاخر تنحصلوا على دونك الطرف الاخر. اذا ها هو مفهوم. اذا هذه تنقول بان هذه فونكسيون دونك هذه كتسمى فونكسيون دونك هذا لاكور سي دو اف كنرمز ليه سي دو اف. دونك هذه فونكسيون كتكون ان امبير. داكوغ الاخوان. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. دونك لاحظوا معايا باقا لنا اخر بارتي دونك اخر بارتي اللي هي
fonction, donc la dernière partie. Donc, troisième, fonction ni paire ni impair.